وحنا اليوم في الدور الربع النهائي، الفضل كيرجع لكم ولتضحياتكم. الصراحة هذا الاحساس هذا ما كيتصورش. اول حاجة كنبغيو نشكروا الجماهير ديالنا اللي شجعتنا حتى لاخر دقيقة، كنشكروهم بزاف. لا هما لا الشعب ديالنا كامل اللي واقف معنا. اما حنا فاش كنشوفوا 40 مليون كتفرج فينا وكتسنانا، يعني خصنا ندخلوا لل terrain، خصنا نعطيو كل اللي في جهدنا باش نحققوا هذا التاهل هذا. والحمد لله فرحانين بالجمهور ديالنا اللي ما سكتش، كيف ما هما ما كيسكتوش وعياو معنا، حتى حنا خصنا نعطيو في ال terrain جهدنا كامل، وكاملين نخرجوا شادين في رجلينا. وهذا الشيء اللي وقع، الا شتي الدراري راه كلشي خارج شاد في رجليه. ودابا اللي غيكون هو غنمشيو غادي نريكوبيريو مزيان باش نوجدوا الماتش الجاي ان شاء الله. يوسف، الدموع ديال الوالد ديالك في الماتش اللي فاتوا كيبينوا هذيك الحجم ديال التضحية ديال الوالدين، ما يمكنليش ندوز على هذه اللقطة غير هكاك يوسف. الصراحة راه الوالدين شي حاجة كثيرة عندنا، في راه شي حاجة اكثر من ماشي غير في القلب، راه شي حاجة اكثر. راه الوالدين هما كل شيء في الدنيا هذه. بالنسبة لي انا راه اي واحد كيشوف والديه حداه راه غيعطي الكبده ديالو، غيبغي يعطيها. اكيد اكيد، الف مبروك مرة.